يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا رزاق يا الله يا رزاق يا الله يا رزاق يا الله يا رزاق يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا فتاح يا الله يا فتاح يا الله يا فتاح يا الله يا فتاح يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين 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 اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه وافتح لنا أبواب رحمتك وفضلك وأغننا بفضلك عمن سواك يا أرحم الراحمين يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا رزاق يا الله يا رزاق يا الله يا رزاق يا الله يا رزاق يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا فتاح يا الله يا فتاح يا الله يا فتاح يا الله يا فتاح يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن
الله هو الرزاق ذو القوة المتين اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه وافتح لنا أبواب رحمتك وفضلك وأغننا بفضلك عمن سواك يا أرحم الراحمين يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا لطيف يا الله يا رزاق يا الله يا رزاق يا الله يا رزاق يا الله يا رزاق يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا فتاح يا الله يا فتاح يا الله يا فتاح يا الله يا فتاح يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين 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 اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه وافتح لنا أبواب رحمتك وفضلك وأغننا بفضلك عمن سواك يا أرحم الراحمين